الحقيقه تصريحات كولر بعد مباراه امبارح يعني حابب ان احنا نوريها لحضراتكم، نشوفها مع حضراتكم بعد الفوز على حرس الحدود بثلاثيه. قال ايه مارسيل كولر؟ نرجع كمان نتكلم في بعض النقاط اللي قالها في المؤتمر الصحفي. Vorbereitung war noch schwierig, natürlich nach dem Champions League Finale, nach dem Sieg und Nationalmannschaftsspieler sind gleich alle weggegangen. Wir hatten nicht so viel Zeit, sind zwei Tage, vor zwei Tagen sind die letzten Spieler zurückgekommen. Und natürlich viel Freude, viel Spaß. Aber das heißt natürlich auch, dass der Fokus nicht so auf dem Spiel ist. Und ich glaube, es hört gar keiner zu, also es muss gar nichts sein. Hey, die warten, bist du fertig? Ich will sowieso übersetzen, ja. Und dementsprechend sind wir froh, dass wir hier das Spiel gewinnen konnten. Wir haben auch recht viel durchgemischt und ja, und haben sicher verdient das Spiel gewonnen. كان في صعوبة يعني أو صعوبة المباراة كانت أكتر في التحضير للمباراة بعد الفوز بدوري الأبطال بنتيجة كبيرة وفوز كبير وفرحة كبيرة بعد كده كمان راحت لعيبة المنتخب احنا قعدوا أيام كتير احنا اللعيبة ما جات لناش غير من يومين بس إن اللعيبة بدأت ترجع كلها تاني أو يبقى عندي القائمة كاملة من يومين فالتحضير للمباراة دي والأجواء طبعا اللي بعد الفوز فرحة كبيرة وسعادة كبيرة جدا وطبعا نتيجة كبيرة لكن ازاي ان التركيز اقدر ارجعه تاني وان احنا نقدر ان احنا نركز في ماتشات الدوري دي كانت صعوبة المباراة ازاي ان انا بعد كل ده وبعد كل الغيابات دي والناس لسه راجعة من يومين ان انا ادخل الفرقة تاني في أجواء الدوري لكن الحمد لله ان احنا قدرنا نتغلب على ده عملنا تعديلات كتير في التشكيل ورغم كده النهاردة الحمد لله كسبنا مكسب كبير ومستحق بس. Nein, der hat natürlich jetzt auch viel gespielt. Er ist ein intensiver Spieler. Er ist ja nicht der Einzige, der Shahed hat ja auch nicht gespielt. Auch, Marwan. Ist auch nichts Offizielles über Handy. Ja, ja. Ja und von daher ja, ist das eigentlich auch normal und gut, dass die Spieler, war ja auch noch bei der Nationalmannschaft und das ist halt sehr intensiv, die Zeit. Und es ist gut, wenn man auch mal dann Pause macht. لا خالص الموضوع كله ان حمدي يعني انا غيرت في التشكيل لان كان في ضغط مباريات كتير وهو وكان برضو حسين الشحات مشاركين في المنتخب ولعبوا ماتشات مع المنتخب لسه راجعين ارهاق كبير جدا ما خدوش اي فتره راحه بعد ماتش نهائي دوري الابطال فبالتالي الموضوع كله ان انا بريح بعض اللعيبه من الضغوط الماتشات اللي الفتره الاخرانيه مش اكتر من كده انا اولا بشكر حضرتك لكن احنا انا لسه ما عدتش سنه انا لسه بقالي بعض شهور لسه So lange da, es sind viele natürlich neue Informationen, es sind viele neue Eindrücke, die wir auch gesammelt haben. Aber natürlich auch bei Al Ahly ein großer Club, der natürlich auch gut aufgestellt ist. Und dementsprechend sind wir froh, dass wir hier sind und zusammen erfolgreich sind. فبالتاكيد هو ما كملتش سنه لسه انا فتره قصيره موجود لكن في الفتره دي جالي خدت معلومات كتير انطباعات كتير عن كره افريقيه وطبعا ان انا موجود في نادي كبير زي النادي الاهلي نادي منظم نادي عنده اسس وانا سعيد جدا بان انا متواجد في نادي كبير زي النادي الاهلي وان انا قادر ان انا اعيش في الاجواء دي Ja, also das ist mir bekannt, dass die, also unsere Fans kaum haben wir einen Titel geholt, dann ist, bevor der Abend zu Ende ist, wird schon der nächste verlangt. Und ja, ich nehme das einfach so hin. Also ich suche natürlich, weil ich selber auch gerne Pokale hole oder gewinne und das als Spieler oder als Trainer jetzt auch schon ein paar Mal erleben durfte. بالنسبه للنص الجزء الاول من السؤال ان انا طبعا انا خلاص عرفت جمهور النادي الاهلي جمهور النادي الاهلي عايز على طول بطولات الليله ما بتخلص بعد ما بنكسب البطوله يعني ما بتعديش الليله وننام عليها بيكون بيطالبني بالبطوله اللي بعدها على طول لازم اتقبل ده وانا متقبله لان جزء كمان من شخصيتي انا كمان بحب البطولات جعان بطولات نفسي ان انا اخد كل البطولات ونفسي ان انا احقق لهم طموحهم ان احنا ناخد كل حاجه انا كمدرب وقبل كده كنت كلاعب حصلت على بطولات عارف الاحساس ده ونفسي ان انا احس بيه على طول Und es ist natürlich einfacher zu sagen, okay, wir wollen den nächsten Titel, wir wollen Club-WM, wir wollen Super League und wir wollen alles gewinnen.
als dann zu arbeiten. Das Arbeiten, das zu erreichen, ist natürlich viel die größere Arbeit, als einfach zu sagen, hallo, da müsst ihr, da müsst ihr und da müsst ihr. كمان في نقطة تانية سهل جدا ان انت تقول احلامك وطموحاتك، انا عايز ده وعايز ده، انا عايز اخد كاس العالم للانديه، انا عايز اخد الدوري السوبر ليج الجديد، انا عايز اخد البطولات دي كلها. سهل ان انت تقول، الاصعب اللي هو الشغل، ان انت تشتغل عشان تحقق كل الطموحات دي. ده اللي احنا فيه، وده التعب الكبير، ان انت عشان الكلام سهل والاحلام سهله، لكن التنفيذ وان انت تحقق ده هو ده الصعوبه. Dali Malouli ist ein Spieler, der sehr viel Erfahrung hat, der in dem Sinne auch leicht zu führen ist, der natürlich ein hervorragender Spieler ist, der sehr wichtig ist auch für dieses Team, der auch eine Persönlichkeit ist, und dementsprechend sind wir froh, dass wir ihn bei uns haben. بالنسبة لعلي معلول، علي معلول لعيب عنده خبرات كبيرة جدا، لعيب كبير جدا، لعيب سهل جدا ان انت تبقى مدرب ليه او تقوده، لان هو بيسهل لك كل حاجه. هو لعيب عارف واجباته، لعيب محترف، علي شخصيه كبيره جدا، لعيب كبير جدا فنيا وكمان كشخصيه، ولعيب مهم لينا جدا، لعيب مهم لفرقه النادي الاهلي. وعشان كده انا سعيد جدا ان انا عندي لعيب زي علي معلول في الفرقه. Oder fertig zu spielen. Also wir haben die Meisterschaft bis jetzt noch nicht gewonnen. Also heißt das, wir konzentrieren uns auf die nächsten Spiele oder auf das nächste Spiel. Das ist jetzt am Sonntag im Cup gegen Suez. Und nachher geht es in der Meisterschaft weiter. Und was dann nachher ist, das interessiert uns oder mich jetzt aktuell. Ich bin der وبالتالي كل الامور لسه مفتوحه. هركز في الدوري وهبذل كل جهدي انا ولاعيبتي ان احنا نكسب الماتشات. الدوري عندنا ماتش يوم الاحد في الكاس ضد السويس هنركز فيه، بعد كده عندنا هنرجع تاني لماتشات الدوري. وبما اني لسه ما حسمتش حاجه فما بفكرش ابعد من خطوه الماتش الجاي، وبعد ما نخلص ماتشات الدوري ما نتكلم، لكن انا ما فيش افكار خالص بخصوص حاجه زي كده. الحقيقه زي ما شفت مع حضراتكم، يمكن دونت بعض كده الملاحظات هقولها مع حضراتكم، لكن واضح الهدوء في شخصيه كولر، واضح عمليه التنظيم في شخصيه كولر. هقسم اللي احنا سمعناه وشفناه جزئين، جزء على المستوى الشخصي وجزء على المستوى الفني. على المستوى الشخصي، تطابق شخصيه كولر هو نفسه كراجل عنده طموح وعنده امال كمدير فني مع شخصيه النادي الاهلي. هو الراجل بيقول لك احنا النادي الاهلي وجماهير النادي الاهلي ما بتشبعش بطولات، يعني بناخد بطوله قبل ما بننام، الناس بتكلمنا على البطوله اللي جايه ناخدها، الناس تكلمنا على اللي بعديها وهكذا. وده اللي يتطابق مع شخصيتي، انا شخصيتي راجل طموح، بحب جدا الصراع والتحضير ويعني التحفيز على الفوز بالبطولات. ويمكن حضراتكم فاكرين في بعض وسائل السوشيال ميديا كان الراجل من امنياته ان هو طبعا يفوز بدوري الابطال، سواء على المستوى الاوروبي تشامبيونز ليج او على المستوى الافريقي. يعني كمان الراجل بيكتب احلامه وبيكتب امنياته، وده شيء مميز جدا لما يكون عندك هذا الطموح وهذا الشغف. ودايما بتكلم لو المدير الفني ما عندوش هذا الشغف مش هيتنقل للعيبه. يعني انا لو مدير فني عندي كفايه من البطولات واللعيبه ممكن تحس مني البطوله كسبناها، اوكي ما كسبناهاش خلاص. الموضوع ده بيفرق جدا جدا حتى مع اللعيبه على مستوى انك بتنقل احساسك وبتنقل طموحك للعيبه، وكمان اللعيبه للمدير الفني. لو لعيبه النادي الاهلي ما عندهاش وما بتنقلش هذا الانطباع للمدير الفني، هو كمان ممكن يهمل. فعمليه تطابق شخصيه كولر مع شخصيه النادي الاهلي دي موجوده. الاثنين عندهم طموحات كبيره جدا، الاثنين بيسعوا للبطولات. اتكلم كمان على الصعوبات اللي بتواجه البطولات. احنا ممكن زي ما بيقول الكلام سهل، ممكن نتكلم عايزين كل يوم بطولة، الكلام سهل، لكن الاهم منه واللي هو بيركز عليه جدا جدا عملية التحضير للبطولات. التحضير ده عملية مهمة جدا في شغل كولر على المستوى، على حتى مستوى الشخصي. وهنقل مع حضراتكم على المستوى الفني كمان عملية التحضير بالنسبة له. هو الراجل قال زي ما بقول لحضراتكم، أنا لسه الدوري ما انتهاش، إحنا عندنا بطولة الدوري. بيتكلم على الروتيشن لما بيسألوه على حمدي فتحي، لا أنا حسيت إن حمدي فتحي لسه هو وحسين الشحات مجهوده لسه بعد عودته من المنتخب لسه ما يقدرش يخش المباراة، وبالتالي عملية الروتيشن اللي بقول لحضراتكم عليها دي عملية تنظيمية بيقوم بيها على أعلى مستوى. كمان اتكلم على علي معلول إن الراجل مش محتاج يقول لعلي معلول تعمل إيه، وعلي معلول شخصية كمان تطابق شخصية النادي الأهلي. اتكلم كمان الحقيقة على نقطة مهمة جدا، وهو إنه بقاله وقت قليل، يعني بقاله 8 شهور تقريبا، وال 8 شهور دي الحقيقة قدر
في وقت قليل قوي انه زي ما بقول لحضراتكم مهم جدا ان يعني بيكسب ثقة جماهير النادي الاهلي، انه يكسب ثقة اللاعبين واقتناعهم به كمدير فني كبير، انه يحصد بطولات كثيرة وصعبة جدا في هذه الفترة القصيرة، وبالتالي تحس ان الناس خلاص نسيت كولر، انه بقاله شهور قليلة في مصر، انه اول مرة مدير فني سويسري او اول مرة هو بالنسبة له هو يشتغل في هذه الاجواء، اجواء الافريقيه، البطولات الافريقيه. حضراتكم عارفين الاجواء مختلفه تماما، اذا كان في سويسرا، المانيا، كل الدول الاوروبيه اجواء بتختلف. هنا في مصر الضغوط بتبقى عامله ازاي، وخاصه لما بتلعب او بتدير نادي كبير بحجم النادي الاهلي، الضغط الجماهيري عامل ازاي، كل 3 ايام مباراه، السفر لافريقيا عامل ازاي، البطولات، الملاعب في افريقيا، كل ده اجواء بالنسبه للراجل لسه اول مره يشتغل فيها. ولكن الحقيقه اجتازها بنجاح كبير جدا، وكأنه عنده هذه الخبرات يعني منذ سنوات وسنوات. فالحقيقة كل التقدير لكولر، كل التقدير للاعيبة النادي الأهلي، إن شاء الله منتظرين المزيد والمزيد من البطولات بإذن الله.